هسه يلا، 5، 4، 3، 2، 1. okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم ايراكي جيمز ومقطع جديد. اليوم عندنا تحدي صديقي عبود جيمز. هلا هلا شباب. قناته بالوصف، ونبدا التحدي. وش نقول؟ هسه راح نبدأ التحدي. يلا يلا، كل شي ولا ابدا كرر. يلا بدأ، يلا. يلا حسوني. هو انا مسميها حسونة. هسه دبيت لك امير وساحر. هذا موقفه وش ينزل؟ عندك امير؟ اي. هسه خلينا نشوف. ايه. هاي شلون fireball؟ يلا يلا يلا، راح اقول. شو خلي لك؟ الله، راح البرج مالتك. ما عندي شيء، راح البرج. برج من راح؟ ما اتذكر. لا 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 لا، تشكيلتي ايش مخليه؟ كل شيء هذا القبر. اي، اقول لك كل شيء ولا ابدا بشهادة القبر. لا، ما عندي، ما صدموا. لا، يعني قصدي شو اسمه المقبرة. لا، مو تشكيلتك، يمكن مغيرة التشكيلة. يلا يلا يلا. لا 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 لا، ما اقبلها، لا. بس لا، راح يروح برج. المهم راح برج من برجين صار. بس. لا لا، بدي شيء. يلا يلا. بس انا راح افوزك. أوه، شكراً. لا لا. ايوه، جاخن نفس. عمي، مثل ما دا تشوفني يعني محترف بكلاش رويال. طبعا. الله الله الله، هسه اول معركة فزتك. ناوي لحقه. ها، هو ده انا ما اعطي مجال. خليني اقول لك، ها. يلا يلا. بس خلينا نشوف المعركة الثانية. معك الثاني. غير المجموعة. غير المجموعة. يلا هاك. راح اغير المجموعة، يلا. ها، شنو يلا. ابا غلط. ها. انا غير، لا. ها، ليش تضحك علي؟ يلا يلا، انا بدي. المجموعة الثانية اعتقد اقوى. كيفي انا لقيت. راح اقول لك، راح اقول لك. لا لا، راح البرج. يا. لا، الله. اثنينات على الميتينات. كان شنو هاي؟ راح اقول مالتك، راح. راح البرج مالتي. حمودي، ترى والله ازعل عليك. يلا يلا يلا. استغفر الله. شنو؟ ترى والله ازعل عليك. ليش؟ راح برج راح. ليش تزعل؟ شو اسوي لك؟ ليش وين صداقتنا هاي؟ اذا حطمت برج حرامات. حاب قدام الجمهور راح تخسرني وتخجلني. هو ده هسه شلون؟ لك لا، ها ايش قلت لك؟ مو قلت لك هسه راح ادب مقبرة؟ هسه خل ادب السم بلكة اواجهك حتى لي يوصل يم الملك مالتي يم برجي. اذا وصلت. الله، اخيرا دمرت برجين. هسه شنو؟ لا ما نقدر بعد، ما نقدر. هاي راح افوزك، راح افوزك، راح ادمر برج. الله، قلت لك لا تندق بينا، يحاولك ماضينا. ها هسه فزت هجمتين. ماكو نت ضعيف، لكن نت ضعيف والله، ضعيف والله، لكن نت ضعيف والله. هسه انكشفت حقيقتك. والله حرام، انا اقوى منك. انا غيرها. يلا هسه كل حبيبي أنا وصلت الساعة 7 بس رجعت. حرامات، اصلا وصلت الساعة 7 ورجعت. يلا. هسه الثالثة. يلا اوقف لي خير المجموعة. يا واني. يمكن اليوم انت ما راح تخلص الفيديو الا تفوز، مو؟ اخر هجمة. ايه، لك شنو هي اشعارات كل ساعة تجي؟ ايه، اخر هجمة. عششنا شوية، حاول. عششنا شوية يا معود. ها؟ هجمة واحدة خلينا نفوز. عمي انت مثل ما ساعدتني انا ما راح اساعدك، حتى ما اريد اخجل نفسي قدام انا مساعدك، شنو السالفة؟ اساعدك والله عاب عاب. هسه يشوفوها الكلان يقولون محمد ضعيف. ايه ساعدني. يلا عمي، ما يصير الواحد يساعد خصمه. بحياتك شفت واحد ساعد خصمه؟ وقعني بيك. هسه خلينا نشوف شلون. لا والله ما شايف. عبودي ذات عبودي، شنو السالفة؟ شنو؟ لا لا والله اكو واحد. شنو يعطيني مجال خليني اجمع كثير. اكو واحد يساعد خصمه. انا ما اعطي مجال الواحد اصلا، انا كنت واصل. مجال؟ ما يصير اعطي مجال واحد. هسه تعال خليني اراوي لك شلون العب. بس والله حرام، عدد، انا اقوى منك وبس عدد المشتركين اكثر، حرام. يلا هسه راح تنكشف القضية. ونشوف منو الاقوى. يلا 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 يلا، الله، راح البرج الثاني. ولا برج. ده ولا برج اصلا. شفت مهارتي؟ لا لا لا، شوف حظي. ولا برج. انت هسه اضحك عليك هالمرة. ها شنو؟ شو تضحك؟ اي مكان. لا ربك. هسه هاي لو تريد بعد. لا، غير النجم. ها؟ لا، غير النجم. بعد. يلا. بعد. يلا، غيرت المجموعة. لا يابا، بعد. يلا يلا. بعد، ما ارتاح الا يلا. يلا، هسه راح اساعدك. يلا هسه لا. هالمرة راح اساعدك. اطلب اطلب. محمد. فصل النت عنده. Okay شباب، وصلنا وياكم لنهاية الحلقة. اتمنى عجبكم، ولا تنسون ال like والاشتراك، والسلام عليكم.